بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا من قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت الحي القيوم رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب. لا إله إلا أنت أجود من سئلت وأوسع من أعطيت وأرأف من ملكت. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. سبحانك وبحمدك سبحانك وبحمدك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من القسوة والغفلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء.
اللهم إنا نعوذ بك من التردي والهدم والغرق والحرق والهرم، ونعوذ بك من أن يتخبطنا الشيطان عند الموت. اللهم سلمنا ولا تسلمنا، وامنحنا ولا تمتحنا. اللهم اجعلنا في ضمانك وأمانك وإحسانك. اللهم اغفر لنا كل ذنب، واحفظنا من كل جنب، وفرج عنا كل كرب. يا عالم الخفيات، يا رفيع الدرجات، يا ذا العرش، يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب ذا الطول، لا إله إلا أنت إليك المصير. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل متقبل مبرور، يا عزيز يا غفور. اللهم يا حليم، اللهم يا حليم، اللهم يا حليم، كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك بها صبرنا. فيا من قل له عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل له عند بليته صبرنا فلم يخذلنا، ويا من رآنا على الخطايا فلم يفضحنا. يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصبح، يا عظيم المن، يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ومولانا ألا تشوي خلقنا بالنار. اللهم لا تشوي خلقنا بالنار، اللهم لا تشوي خلقنا بالنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك مما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه. اللهم إنا نستغفرك مما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه. اللهم إنا نستغفرك مما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك مما جعلناه لك من أنفسنا فلم نوف لك به، ونستغفرك مما زعمنا أنا أردنا به وجهك فخالط قلوبنا ما قد علمت. اللهم إنا نسألك بعزك إلا رحمتنا، ونسألك بغناك عنا أن تجعلنا عندك من المقبولين. هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، عبيدك سوانا كثير، وليس لنا رب سواك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نسألك مسألة المسكين، ونبتهل إليك ابتهال الخاضع الذليل، وندعوك دعاء الخائف الضرير، دعاء من خضعت لك رقبته، ورغم لك أنفه، وفاضت لك عيناه، وذل لك قلبه. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا يا رب العالمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسننا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأموالنا من الربا وبيوتنا من المنكرات ومجتمعاتنا من الفواحش والبدع والآثام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان وردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم أصلح شباب المسلمين ونساء المسلمين. اللهم اجعلهم هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، واحفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استعملهم في طاعتك واستعملهم في نصرة دينك.